عارف ان في يجي 1000 واحد واقفين بره، مش كده جناب الشيخ؟ مظبوط. فاحنا متشكرين جدا لاجل الزياره الجميله ديت اللي بتعبر عن روح المحبه والود واللي ربط بيننا وبين الجامع عمر مكرم لسنين طويله، لكن بالذات اثناء الثوره والمستشفيتين اللي كانوا قلب واحد يتبادلوا الاطباء والمرضى والادويه. فكانت حاجه جميله جدا، بقينا اصحاب بحقه حقيقي، يعني مش مجرد جيران، لكن الجيره تحولت الى علاقه انسانيه عميقه من الود والحب بشكل جميل جدا جدا جدا. تحب تقول تحيه؟ اتفضل. خلينا ندي يد جناب الشيخ مظهر شاهين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحقيقة أنني أولا أنا أخوكم مظهر شاهين، إمام وخطيب مسجد عمر مكرم، ودكتوراه في جامعة الأزهر في البلاغة القرآنية. احنا هنا في عمر مكرم من 2005 تقريبا، تربط بيني وبين الكنيسة علاقة حميمة وعلاقة حب وعلاقة وئام، علاقة مصرية في الأساس. بسم الله الرحمن الرحيم. دكتور أحمد ممكن تفضل قدام بعد إذنك تقعد. حقيقة أن العلاقة التي تربطني بهذه الكنيسة هي علاقة أمرني بها الإسلام، لأن الإسلام أمرنا أن نحسن إلى جيراننا، وبالتالي علاقة تستمد من روحين، من روح دينية ومن روح وطنية. ومصر التي سال على أرضها دماء المسلمين والمسيحيين في كل الحروب تأبى إلا أن يبقى الكل تحت رايتها يدا واحدة بلا أدنى فرق بينهم. مصر التي عاش فيها مكرم عبيد باشا، وعاش فيها محمد عبده، وعاش فيها هؤلاء الأفذاذ مسلمين ومسيحيين، بل وعمروها. من يظن أن هذا البلد العظيم الذي جرى فيه ماء النيل منذ أن خلقه الله سبحانه وتعالى حتى اليوم، وشرب منه كل من سار على أرض هذا البلد بلا فرق عقائدي أو مذهبي، من ظن أن هذا البلد قامت أعمدته على عقيدة واحدة بعينها فهو بلا أدنى شك مخطئ، لأن هذا البلد شيدت أعمدته بعرق مصري، بعرق مصري
وبيد مصرية، مسلمين أو مسيحيين. هذه الكنيسة بالذات لها معنى عظيم في الثورة، إذ أنها كما قال أخي الكريم فتحت أبوابها من أول يوم لثورة 25 يناير، كما فتح مسجد عمر مكرم أبوابه من أول يوم. وكما كان ينام المصريون في مسجد عمر مكرم دون أن يسألهم أحد عن اسمهم أو عن ديانتهم أيام الثورة، كان ينام هنا في الكنيسة أيضا من رجال مصر وشبابها دون أن يسألهم أحد عن دينهم أو عن عقيدتهم، لأن مصر تأبى في كل الأزمات التي مرت بها إلا أن تحتضن أبناءها، وإلا أن تقوم على سواعد أبنائها، لأن مصر هذا النموذج الفريد في العالم كله، بتركيبته وبأشخاصه وبمبانيه وبنيله، فريد في كل شيء، حتى في التركيبة الجغرافية. هذا البلد العظيم مصر ستبقى بإذن الله عز وجل بلدا آمنا يحرسها من يمشي على أرضها، مسلمين أو مسيحيين. كانت مسيرتنا اليوم من مسجد عمر مكرم إلى كنيسة قصر الدوبارة رسالة أوجهها لأعداء مصر في الداخل والخارج. كما وقف الشعب المصري في ثورة يناير مستظلا براية مصر فقط، سيبقى إن شاء الله هذا الشعب قويا أبيا عزيزا بسواعد أبنائه وثقتهم في أنهم سيعبرون بها يوما إلى بر الأمان، حتى وإن طال انتظار هذا اليوم. رسالة للعالم كله: كفوا أيديكم عن مصر. مصر أقدر على حل مشكلاتها. مصر ليست فيها مشاكل طائفية ولا مشاكل عقائدية، مصر فيها مشكلة فكر فقط. المشكلة أو الأزمة في مصر هي أزمة فكرية، نحتاج إلى أن نتفهم الروح المصرية، نتفهم الروح الإسلامية، نتفهم الروح المسيحية بشكل جديد. نريد أن نتحاور فيما بيننا، نريد أن نتعاون فيما نتفق عليه ونتحاور فيما نختلف فيه. نريد أن لا يدخل هذا البلد أي مستعمر تحت أي مسمى. نريد أن تبقى مصر بأبنائها قوية، دولة منتجة. وإذا أتيت بأي مصنع لن تستطيع أن تأتي ولا بمصنع واحد في مصر كل من يعمل فيه مسلمين أو كل من يعمل فيه مسيحيين، ولا بمصنع واحد. بل إنك قد تعجز أحيانا في منطقة كمنطقة شبرا أن تفرق بين المسلم والمسيحي، أو أن تجد بيتا لا يسكن فيه المسلمون مع إخوانهم المسيحيون، بل قد يكون صاحب البيت مسيحيا وكل من يسكن فيه مسلما، وقد يكون صاحب البيت مسلما وكل من يسكن فيه مسيحيا. هنا في مصر مصريون من آباء مسلمين وأمهات مسيحيين. نحن حاربنا في 67 وقبلها في 48 وبعدها في 73 وفي ثورة 25 يناير، وكان كل واحد فينا يقف لا يسأله من يقف بجواره ما اسمك وإلى أي حزب تنتمي وإلى أي دين تنتمي. مصر في الأزمات دائما يعلو صوتها فوق صوت الجميع. مصر في الأزمات دائما تأبى إلا أن يبقى أبناؤها كلهم يدا واحدة. جاء اليوم معي مئات
ربما تعدوا الآلاف جاءوا إليكم ليقدموا التهنئة، بل وخالص التهنئة لكم بأعيادكم. شارك معي كما ترون مصريون كثيرون، على رأسهم الدكتور أحمد دراج عضو الجمعية المواطنية للتغيير، وأيضا المستشار زكريا عبد العزيز رئيس نادي القضاة الأسبق، والمستشار أحمد الخطيب عضو هيئة القضائية، وأستاذ أحمد عاشور والأستاذ شريف سيف وآخرون، أنا مش عاوز أنسى حد. وأيضا جاء معي من المسجد صديقي ورفيق رحلة الكفاح في الثورة المصرية، ومن كان يبيت معي في مسجد عمر مكرم على سرير واحد، الدكتور هاني حنا عزيز. مصر ستبقى قوية بكم، بالعقلاء من أبناء هذا الوطن، رسالة نبعثها إلى العالم كله. مصر لا تحتاج إلى تدخل أي أحد، مصر صفا واحدا مسلمين ومسيحيين. مصر بعد ثورة 25 يناير ليست هي مصر قبل ثورة 25 يناير. أيضا استعدوا كما نستعد في مسجد عمر مكرم للاحتفال الأول لثورة 25 يناير بشكل سلمي، واقطعوا معنا الطريق على المخربين الذين يريدون استغلال هذه الفرصة لتدمير هذا البلد. ستبقى مصر آمنة مطمئنة بكم. أشكركم على هذا اللقاء وعلى إتاحة الكلمة، وجزاكم الله خيرا.